غادي نقطع. والفرق اللي كاين هنايا في الامام والخلف، هانتوما هنايا بالنسبة للتركيز كنقسمو هكذا على جوج، يعني كنحط السنتيم وكنقسمو على جوج، والنص ديال التركيز بالنسبة للامام كندخل بسنتيم ونص، يعني دخلت بسنتيم ونص هكذا، ودرت هاد التقويره غير باليد بهذا الشكل. وهنايا قديت الخط ديال الكتف. هاد التقويره يا البنات باش دخلت هنايا هاد بسنتيم ونص كنديروها باش ما تجيش ديك الكشكشه اللي كتكون هكايا في جهة الصدر، جهة التركيز. وكنقاد الثوب ديالي بهذه الطريقة. هانتوما كنمشي هكذا غير بالطباشير، بالنسبة يعني اللي تخاف ان الثوب يهرب فكديروا هكذا الطباشير، اولا كتشدوا كيف قلت لكم بالفنيتات، ضروري قبل ما تقطعوا شدوا بالفنيتات. صافي هكذا كنكون فصلت الجلابه الامام والخلف، كنقطع يعني بشكل عادي. ودائما البنات.